لماذا لم تقرأ تلك الرسالة يا باشا؟ خجلت يا مولاي. لماذا؟ أحد المجانين يقول إنك مدين له، واستدعيناه إلى القصر. أعطيناه مبلغ من المال ولكنه لم يصل. أين هو؟ هنا يا مولاي. أدخله. استدعي السيد فيصل يا ولدي. تفضل يا سيد، أخبرنا همك. مولاي، أنت مدين لي يا مولاي. من أين لدي دين لك يا ولدي؟ كنت أنشغل بالتجارة، أفلست، غرقت في الديون حتى حنجرتي. كنت أدعو الله كل ليلة قبل نومي يا مولاي. يا ولد، مولاي يسأل ماسر الدين. كما قلت، أدعو الله كل ليلة قبل نومي. وحلمت البارحة بنبينا صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. قال لي: قل لحميدنا أنه يذكرنا بالصلاة والسلام كل ليلة، ولكنه نسي ذكرنا ليلة البارحة. قال: اذهب واطلب منه ما تشاء. سيدي، ماذا قال؟ ماذا قال؟ حميدنا. خذ يا ولدي. هل قلت مرة أخرى ماذا قال؟ حميدنا. خذ يا ولدي. قل مرة أخرى ماذا قال؟ حميدنا. خذ. قل مرة أخرى يا ولدي. عندما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: حميدنا. خذ. يا ولدي، لم يكفيك ما أخذته؟ يكفيني يا باشا، يكفيني. سأسد ديوني على الفور. مع السلامة. مولاي، كان على وشك أن يأخذ كل ما لديك. ماذا تقول يا باشا؟ والله وبالله لو طلب كل ثروتي وسلطنة أعطيته. كنت أعمل ليلة البارحة، غفلت على طاولتي، نسيت صلواتي، أخطأت يا باشا، ليسامحني الله.